Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 44. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إن جنة جن sorry أن أن ظن ظن من من هن هن يظن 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 خناس خناس جنة جنة أنا أنا عني عني إنما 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 كنا كنا إنها إنها فيهن فيهن منا منا بأنهم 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 إني إني والناس والناس جنات جنات ثم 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 عم عم مم مم لما لما أم أم جمّا جمّا غَمٍّ غَمٍّ فلما هَمَّتْ هَمَّتْ أَمَّنْ أَمَّنْ مِمَّنْ مِمَّنْ أُمَّةً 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 مُحَمَّدٌ مُحَمَّدٌ محمد مسمى مسمى تدمر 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 دمرنا دمرنا حملتم حملتم
حملتم أمهاتكم أمهاتكم عماتكم عماتكم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.